مرحبا، السلام عليكم، معكم كيف حقيقتي، ورجعنا لكم بالجزء الثاني من حرق حدث criminal. كما تشوفوا اني شحنت تقريبا 3000 جوهرة عشان نسوي حرق. اول شيء الحمد لله، وحاب اشكركم انكم وصلتوا الفيديو ل 3000 مشاهدة و100 like. اشكركم من القلب، يعني هذا عدد مفرح، واشكركم الصراحة على هذا التفاعل. ف yep، ما اطول عليكم، يلا خليكم مع ال intro. Okay ابتدينا. اول شي راح نسوي بعض التسخينات. Okay، نشوف الحظ راح يبتسم لنا هاي المرة. Okay نسوي هاي الحركات ونشوف ونقول بسم الله. الاول spin ان شاء الله. تخيلوا يجيني من اول spin شاهدت فيها. Okay بسم الله، بلشنا الحرق. يلا يلا، يا رب يا رب يا رب، شو راح يجي؟ Okay token، token، token مرة ثانية، مرة ثانية token. Okay اظن انه اللفة الاولى راح يجينا بس ال token. Okay الحمد لله، نسوي اللفة اللي بعدها. شو راح يجينا هاي المرة؟ Okay Like a couple angels out the atmosphere. Look at life with no fear. Made a pact that we token، عطونا token. اوه عطونا الرقصة هاي المرة. اوه كيفو، اخيرا عطونا الرقصة. Okay احنا حصلنا على الرقصة، ضل بس ال criminal. الحمد لله، كيف والله رقصة أسطورية والله. الحمد لله صارت في المتناول الحمد لله. Okay اللفة اللي بعدها شو راح يجينا؟ Okay صار معنا 101 token. Okay okay And we could fly like a couple angels. We could fly. Okay نشوف هاي اللفة شو راح يجينا فيها. كمان token، token، token. يعني مستحيل يجينا criminal زعما. Okay okay token، كمان token. Okay هاي اللفة بس فيها token. Okay حلو، ما في مشكلة. صار معنا 124. Okay ان شاء الله يقضوا الجوهر ان شاء الله. Okay يلا يا criminal، يلا يلا، يا رب يا رب. Okay token، token. والله محظوظ السيد، جاب criminal من اول 10 لفات. الله. Okay token. Okay صار معنا 140 والجوائز 1926. Okay okay يلا Garena، يلا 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 يا Garena يلا. Okay كمان ال token، يعني مستحيل يجينا كاتانا او الثلج او اي حقيبة، يعني مستحيل. يلا يا Garena يلا. اوه جتنا الكمامة. Okay nice، كمامة حلوة صراحة. Okay GG. والله ال spin اللي بعده كم صار معنا؟ صار معنا 155 token. Okay الجواهر بدأت تخلص. يا رب ينتصر نحط في هاي ال spin. يلا يلا. Okay token، كمان token، token. الرقصة، اوه كمان جتنا رقصة، يعني معاودة راحت ولا بدلها ال token. Okay كمان nice. Okay وهيك صار عندنا تقريبا اظن 200 token او شيء مثل هيك. نشوف كم راح يصير عندنا. Okay يلا skip skip، يلا اضبط حسنا هاي الشيء. Okay كم صار معنا؟ اوه 248، ضل بس توكنين. Okay كافو الحمد لله. okay بسوي بس لفتين واجيب ال criminal، وهيك نكونوا حرقنا الحدث تبع criminal يعني 4000 جوهرة. يعني إذا تذكرتوا الفيديو اللي فات كنت حرقت 800 جوهرة، يعني زيدوا عنها الحرق تبع هاي الفيديو يعني تقريبا قام عليا 2500 جوهرة. okay أهلا وسهلا بال criminal. وهيك يا شباب نكون وصلنا لنهاية الفيديو. أتمنى الفيديو يكون نال إعجابكم، و peace out.